حتى تقنع نفسك ان المساواة في الظلم عادي، وتبقى البنت اللي طفتها وهي طالعة عشان انت تنام. والله ما تلاقيني الا انا في ظلمتك. مثلث ان ما عدلت وظبطت لي نفسك كويس عشان اعدلك، وتيجي تقول لي انا جاي لك عن علم. لان لو سافرت، لان ما تقدرش تمنعني لا انت ولا امك ولا دولتك، لاني قانون، والارض تشكل لي بيت واحد. اذا كان رب هذا البيت بالدف ضارب فارزك البيت وقال هاجروا منها. وانا مش مستضعف، ده انا اخليك تموت وانت حي. ده اللي بشم ريحته بس انه فكر في شيء قبل ان ياتي شيء انا ببقى مقابله ويعرف ان انا مبرته بغته. لان انا لما بسجل كمان ما بيبقاش في نفس اليوم التاريخ ده، انا بسجل بتواريخ مسبقه سترى فيها ما سيحدث. والمثلث انبأك بانها ستطهر وستحرق لانه حرق خارق، فطهرها الله من الانفس المريضه حتى تنجب رجال. وانا قاعد اصطاد من اللوتشين الواحد بظلال مش بظل، لان عندما اصطدت الشباره اللي خطفت وجريت صيره كده سمكه ملهاش لازمه، تخطف وتيجي، ده وهم. بعدين بعد كده القرموط والمتشابهات جاب لي بقى الايه؟ الحوت. تذكرت آية سيدنا يونس عندما لبس على كبد الحوت ووجد الظلمة تكون مقياس اللجي اللي هرميك فيه واغسلك فيه، لاني لا ثوب ابيض الا من خلال غسلك في هذا اللجي، واني بامر الله لغاسلك، وان ذهبت قبل ان اذهب فساتيك زياره بمثلث الضلال وعليه مثلث ما لا عين رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، وستكون بامر الله بردا وسلام علي وعليك لا كما هو قائم الان. وخذ الان مقياس، لست انا بالان بل انا من الناصحين، ولكن بمقاييس تريبك حتى لا تاكل مال المساكين 99، لانهم في كنف الله، كنف من خلقهم، وخلقك أنت مقياس الواحد اللي تتحكم فيهم 11,000 كلب من قبل الميلاد. والآن لو عايز أجردها لك في دقيقة أطلع لك كم مليون، مع مراعاة المعادلة النسبية التعددية السكانية القائمة على 9 مليار إنسان ناسيين ما أقول، والآن لسه فايقين ويجوا يبصوا في دماغي ويقولوا لي مش عارف إيه كنا فاهمينك غلط. لا أنا ما بتباس ولا بتقابل، أنا اللي بعرف شغله بمضيله من خلف الستار فقط، ايا كانت درجه امه، لان بعد الميقات هقلعه الباسه، هقول له بالباسك يا اما تغور ومكانك يمسك، واقوم باعت له خبير بيتكلم اجنبي يدير منصبه، لانه خير الاهل بلدي يشتغل مكان. لاني انا عندما اهاجر من بلدي ساهاجر ليها، سأهاجر منها ليها، أصلحها كده كما العرايس. إزاي أعطاني العلم مش يكاد دخلت وكله تمام وشغال في صمت، أنا اللي بقول لك كلام مش عايزك تصدقه، واعلم من الله أنك مصر على تصديقه، ولكن اعلم أن أنت بداخل هذا اليوم اللي تراه أنت بعيد، تراني أمام وجهك مباشر. ابدأ بالمنام مؤقتا إلى أن تراني عين اليقين، وحينئذ لم ترى خير، لأنك أردت أن تراني أنت ولست بأنا. أنا عندما أردتك فلا تأتي إلى أنص، وقد أنصتك بقانون الناصر. نصتك في القلب برصاصة العلم اللي تنير عقلك اللي يشكل عرش الله. أتعي هذا يا هذا
فعندما أرى وزارة الري ووزارة الصحة أفقر وزارتين أي صرف الصحي وأوهن عمالة وأردأ مرتبات، وأروح للبأف فأقول له يا بأف انقذ ما أنت فيه واعلو بما ملكك الله من إنس وجان وشيطان، وأعطاك ملك سليمان بمقدار مكتب وتحت إيدك 100,000 كلب. اتقى الله فيهم، ما هو حارسينك. إما يتسال يبقى هياكلك وعد 7 أيام عشان هو ابن الدنيا، انت ضيف عليها انت من مادته عشان تعرف انك ضيف عليه. مسكت فيها وقلت لا خليني هنا بقى انا كده حيل، هتبقى هنا بس بعد ما تمر من سم الخياط بقى. ما تحزنش قوي، بس ما حدش هيشوفك، انت اللي هتشوف كل ما حدش ولا تقدر تبقى شايفه بتتحصر هواء تسكن الواقع الريح كده، وهم ماشيين كده عدوا منك رايحين جايين منك. ليه؟ اصل انت لا قيمه لك، شجره ليس لها من فراغ، والا كانت طلعت يا نزلت. انما انت عجبك هنا المخرايه خرايه مثلث نواه الذره. يا راجل تقوى صفوه المجتمع، يا راجل احتراما وقدسيه للمعالي. ما اصلا الحرام طالما دخل اباح المحظورات، امال ليه احنا ننبه دايما احرص من الحرام. لو بحر نهر من الحلال وترمى في مقياس لوقح رياح من حرام دنسه حافظ، يعني جت على دي ما بلاش، وتقوم بقى ابيض نظيف خالي من الدنس. شفت حد احق بالدور اديهوله غير قادر على ايواء هذا العلم؟ حط مكانك وزير تربيه وتعليم يعي ما نقول حتى يتسنى له القياده، ويكون سنه صغير مش زينا هيمشي عايز ياخدها معاه، يقول لك الشمس تطلع من مغربها وياخدهم معاه. ده ديبوبه دايب بمقياس لواقع رياح وهل 60 70 تيجي ايه جنب دوره النجم يوم الله 1000 عام، يعني عمر بعوضه. ما خدتش بالك من ده اللي عايز توقفه؟ ده ظلال يا ابني، ده ظل بجواره ظلال ما لا عين رأت. ولا انت تفكر الناس دي مش فاهمه؟ واذا هتطلع المغربه بالوضع اللي انت بتقول عليه بدات تتباطأ، بقت بتبقى زادت الرقعه ويبقى ناسها ينقصها من اطرافها عشان تدينا 24 ساعه. يبقى المفروض طالما زادت وزبالتها زادت زي ما انا شايف كانت بقت 24 ساعه وربع الى ان تصل لنقطه الصفر. ونقطه الصفر 1000 عام يوم الله. واحد انجب هذا المثلث الثلاثه اصفار، لن تبقى رقم 4 وتعبر تعدي من الواحد كده، لان اتخلقت من هذه الاصفار، وهذه الاصفار نواه الذره ثلاثيه، 3 اصفار 3 هيل يدوروا على قفاك في نواه الذره، وانت لوقح رياح لا تخلق بعد وانا بلف على قفاك. خدتش بالك مني وتحترم نفسك؟ مش هقول لك اكتر من كده علشان انا ورا صياده بطلع منها رجال. انت لوقح رياح في خفهم وما يعبروا عليه تشيله بالمشحاف بتاع الهمبرجر وتبوس المشحاف من تحت، يبقى بوست التراب اللي مشى عليه اي شخص ياتيك من المسدس. لان عندما ياتيك اعلم انه انذار، بعد ذلك سيباغتك بمن هو خير منك وتكون عليك الحسرة أصعب من الموت. يروك سكران وما أنت بسكران، ميت وما أنت بميت، إلى أن تلقاه على وضعك كما قال تبعث على ما أنت عليه. لما لام ميم مد لما تعي معنى الصيد من اللجي سوف ترى بأم عينك يافئة ضالة وقليلة وشرذمة بهوائة الأم. سوف ترى بعينك
مخابرتي عندما أغادر هذه البلدة العظيمة أم العالم وأهلها، أي قيادتها لا تعي واللي داخل يخطف وجه، واللي صادق القول يهاب. لا تهاب، أنت على حق وثابت، ولكن تكون من الرحماء. عندما قال اذهبوا فأنتم الطلقاء، ما كانوش يهود ولا حتى كفرة ولا مسيحيين ولا مسلمين، ده كانوا مشركين أضل ديانة عن عمد، عشان كانوا طمعانين فيها فقط، ولكنهما يريان، ولكن طمع أدى إلى علم. عندما قال اذهبوا فأنتم الطلقاء ما سابهاش كده ببلاش، وضع لنا مقياس. هل أنت وعيت يا ده أنا هاجي أمتحنك فيه وهطلبك على الهوى يا قائل هو ماله مال القرآن؟ ما شفتش المقياس ده يا ضال، يا ابن الضال، يا من تعي، يا من تدعي أنك أفقه واحد في المدينة وفيها ملك بني حمير؟ ده عملك الأسود اللي حشر معك ويشكل لك نفسك، اللي بتقول لك أنت على ضلال مبين، وسأريك إياه من خلال المقياس والقسطاس اللي بتقرأه ولم تعي عنه شيء. تقول لي ليه؟ امال بتاع أمك لوحدك؟ تخلينيش أزعل منك علشان ما شقفكش وتلبت في خن زي اللابدين. خليك كده متحرك أحسن عشان ما ضربكش مثلثك، أخليك تاخده وتدخل 7 تقفل على نفسك. وما أدراك بالتاني، ترى الله يديك على دماغك ينزلك 70 ويضاعف، هذا عقاب الله. ولكن عقابي أنا هنا بأمر الله قانون، يكون رصاصة علمية تصيب قلبك وتنير عقلك إن أردت، وإن لم تريد فلك ما طلبت. وعي أن الله يعي ويعلم وخالق ما في نفسك، واصدق القول أنك تريد أن تصاب بالعلم بقانون رب زدني علما. عندما قال يا سيد الرئيس القادم أينما كنت، إن لم تعمل بهذا القانون فسيزول عملك وعرشك وجلدك، سيخترق هذه الدائرة المغلقة كما أتى منه يعود مرة أخرى، هكذا كما بدأ الخلق يعيد. داخل دائرة المغلقة يخرج من الدائرة المغلقة، بس داخل بمسالم، بيلاقي جوه من ربك ما دينك من رجل الزبوع فيكم. الدودة عندما ينطقها تجاز تموت. واعلم أنها تقول وبالعربية لا إله إلا الله محمد رسول الله. وجه عظيم. ويأتي بخلق جديد. عايز توقفها وتاخدها معاكم انت عندك كام و70 سنة وما وصلتش للمقياس اللي احنا بنشرح فيه، واحنا قد صبع من عمرك. تقوى الله يا شيخ ضعن الشيخ وجب عليه هداية أبنائه. واعلم أنك رايح للنور وسترتقي رقم 10 لو أنت من بني حمية، تاخد 10 قد ملك الدنيا. وبعد ذلك من يرى هذا عليين، لأنك تتظاهر كأنك تعي وأنت تعي أنك لا تعي، وإلا كنت وعيت ما معنى ألف لام ميم. ألف لام ميم، تدخل بهنا تلاقي من ربك ما دينك من رجل الزبوع سفيه. ده اللي بتخترق بالدائرة المغلقة هنا. وعندما تغادر تترك مقابله علم ينتفع به الناس، صدقته سينجب هذا العلم صدقة جارية حلال زلال لا تؤدي إلى إباحة الدماء وأعراض وقلة أدب وسفالة وحقارة.
تنجب ابن صالح يتقي ربه في عرضه اللي أنجبه جنبه الأيسر. فعندما ترى يا سيد مأمورة، لأني لا أعمل إلا مع الآمر، تمشي مع الأسد تبقى أسد، والله ما كله تمام غير بره بس. حقيقي الحمار بيعترف إنه حمار، الفيل بيعترف إنه فيل، الثعبان يعترف إنه ثعبان، ويعاملوا بعض يروا بعضهم البعض. واللي يقع بقى الشربوطل اللي زيك اللي خلاناه بقى استفحل، هنا 99% بيبقى جاي خريج من هناك يدخل على طول يخلص البط والوز وشه بيض ويفرد وحلو. ايه الواد ده هبل اتش جبل ولا ايه؟ بعد ما كان اسود ومعفن وشعره نجره اقرط، ببقى شامم ريحته عبر التلفاز وجاي يعمل لي حلبنط في البلبنط. اصدق مع الله، لان انا جيت لك انت يا عصي الدمع يلي سامع وتدعي اللا علم. بيقول لي لا ده انا بهرتق، بس اعلم انك ستحاسب على هذه الهرطقه، والا ما انطقني ربي بهذه الهرطقه من هذا الهرطيق اللي هيهرطقك بقانون هرطقه بمقياس 60 70 فوق ال70، وما عادش منهم الا لا وقح رياح لا خوف لا نصب بعد اليوم. اقضي ما انت قاضي، ما يالا حياتنا الدنيا. ده يعرف السكه، وانت يا حقير يا تافه يا اللي عايزني امشي، ده انا هقلعك. ما انا هكلم الريس، قالوا واحد عندنا بيتكلم حرف واحد بس عربي، ولكن يشكل خير وزير من هذا الحرف ينجب آلة تجيب ميه وكهرباء للأمة. قالوا ابعتهولي لو هو تركي، لأن الرئيس اللي هيمسك هنا ربنا هيهدي القلب. إزاي؟ دي مواقيت نعلمها من الله من خلال التاريخ اللي لا تحترم فيه لا اسمه ولا ميقاته الزمن، لأن التاريخ هو الزمن الدائم اللي هيسجل صفحتك السوداء فوق رقم 2. أغرتك يا وصل لك كده يا ابني. تقوى الله يا أمة في اللقمة الحلال تنجب أعظم مما نراه، وتلي علينا من سفالة ووضاعة، وجب علينا التطهر من أنفسنا أمام الله، وإلا زدتم زدنا. ده مقياس وضعه الله وأنكرناه وأغشينا ثيابنا وادعينا اللا علم. فعندما قال يا سيد الرئيس يا اللي هتمسك حتى تعي قدسية الأحرف والأرقام التاريخ اللي هتمسك فيه واسمك إيه، يبقى عندما تمشي بالنص قانون المثلث، بلاش أقول لك القرآن أحسن يقول لك إيه دخلوا في القرآن. مصلوب تافه ابن تافه ما يعرفش إن القرآن ده بتاع الدودة وذكرت فيه الدودة ورقم 44 دي. بلاش أقول لك حاجة وحشة. ترى اسمك مقابله آية قرآنية تقول وما هي إلا أسماء سميتموه. حتى أحذر هذه الآية ولا أقع فيها بقانون المتشابهات. اسم سعيد أبقى وش السعد، أحمد محمد بو محمود طه يحمد هنا بمقياس وضعه لك مبين ومعلوم يرتقيه الباشا الزعيم الكبير قوي خير ما أناب عن الأنبياء سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. يكون لك مقياس الذرة الدالة، المقياس كأنك تراه يا أعمى، القلب وليس البصر، لأنك مغشى عليك غشية الموت إلى أنتهى أنك ميت، وأعطاك حواس اليقظة
للتدبر بميقات مبين ومعلوم 60 70 فوق ال70 وترى هلال المثلث عزرائيل واقف لك كده. عملت بالمثلث ولا أنكرته؟ وأنا أعلم من الله قبل أن أسألك عملت به أم لا، ولا برغوت ولا أقرب من نعل الجزمة. واعلم إني أعي ما أقول، أصلك إور فلازم يجيك إويري. واحذر المحظور يا ضبوه. أنت اللي من تخاف، أنا له ومن معي له، لأنه حصن لنا وأرانا أين نحن هنا وهناك، ولكن أنت من لا نراه حتى الآن، ونرى الموقع مقياس كفاية. فيا سيد الرئيس، عليك بتقوى الله في اسمك وفي التاريخ. تتجنب وما هي إلا أسماء سميتموها، لا، عملت بهذا الاسم لأن الاسم في صفته في ذاته يشكل ملك. ليه؟ لأنه يختص إنسان بذاته، يعني يشكل صفة ملائكية الاسم. ما أنت لا تعرف معك ملائكة قد إيه ده أنت تلاقي. أمال أنت لسه مش عارف نفسك. ما علينا. ولكن ده للمواطن يا سيد الرئيس، حد يكلم رئيسه بالشكل ده، مع ان العالم لا رئيس عليه سوى الله سبحانه وتعالى، الى ان تعي انك من تتعلم وتتلقى العلم. وستؤمن رضيت ام ابيت يا سيد الرئيس. اصلها 99% ما بتخلص، واحنا احسن شعب كله يشتغل على طول خلاص، طالما رب البيت بتدب كله يشتغل. لكن في كده عن علم وكده عن علم وكده عن علم، لان لكل علم علم. كل علم علمي في علم ده انت مش عارف تسمع. هتعرف تقول نقي نفسك يا اخي، وكفاك أن تدل عن شركة الدائرة الثلاثية، ستقول بلسانك ولسان 99%، لأن لا يجي معك لا مع هذا ولا مع هذا. أينما كان أعددنا كلنا وأنا فوق البيع لا شيء. المقياس هو ده المقياس، إن أنا مقياس لواقع الرياح بالنسبة لتعدد هيم يهيم يأكل خضار الرحمن مع الحيوان، إلى أن يفارق هذه المادة ويشوف نفسه بعد كده وفيه كأنه يرى. جاء تتفلسف عليا اللي حافظ لي آية ما عرفتش فيها حرف واحد ولا رقم واحد وليه الفتحة 7، وبعد كده دخل وراها ايه؟ وادي البقر وادي الكلاب وادي الأبلسة وادي أبي لهب. أبو لهب الحمد لله مش أبي، لأني تبرأت مما أراه متمسك بأبوه أبو لهب، لأنها هي الذرة اللي هو يطمئن إليها قلبه. أبي لهب ليه؟ لأنها أرضته. بقول لي ده مش عارف إيه ده أنت بقى بالذات يا عصي الزبون اللي أنا هطلع ديله كده وأوريه له بعده وأقول له بعده كذا وطريقة كذا ويوم أمك كذا، بما إنك 9 أهلة تلاقي العاشر واقف لك كده. الحمد لله على السلامة يا ناجي، الحمد لله على السلامة. دي نواه العشرة، ده 10، أدي 10 كاملة. هتقدر تشيلها ولا مش هتقدر يا كلب يا ابن الكلب؟ ابوك ما هوش عارف عمل ايه ولا امك، وكل يومئذ لا شيء يغنيه. ابوك قاعد يجري على الكرسي وامك قاعده تجري على الكرسي، كله كرسي، ده حمام ودي رئاسه، ما هو كلها كراسي. ده خشب يا خشب،
يا أعجاج نخل خاوية تمسكت بلواقح رياح دنيوية دنيئة أغرته بخراها، فما بالك نور خراها ده يا أخي يكون لك مقياس، لأن من يخري هذا الخراء ينجب نور العلم. ألم يكن لك هذا مقياس يسمى مائدة السماء، يا تحت يا ابن تحت. تعكز عليها كده تهدك وتنزل تحت. ليه؟ لا الظل الأسفل أبيض تحسبه نور وهو نار، يقين بقى مكشوطة. ما انت هتشوف ده، انت شفتش الذرة هنا هتشوفها تحت هنا كل ولا اهي، ويجيب لك ما تلاقي فيه ايسه فوق بيسه كده القشط ده، انا هشوطك بعصايتك اخسف بك 70 ذراع بمقياس اديهولك، اخليك تنام تقول حاحة، اطلع لك من تحت المخده ولا من تحت الكنبه ولا من الحمام اقول لك لا حاحة بعد اليوم. هلال المثلث، هلال ميقات المسلمين، والمثلث 30 يوم، 3 في 10 ب30، 3 مثلث، والصفر نواة الذرة التي أنجب الهلال بمثلثه، لأن الميقات قبل الإنجاب 9 أهلة، أنا بقى 10 أنت 10. طب وإذا اسمك هلال و10 خدتش بالك من تكامل نواة المنظومة الرقمية اللي يتغير اسمك على طول. يبقى يا سيد الرئيس تجنب هذه المتشابهات اللي نوضع أنفسنا فيها حتى نكون لك قسطاس مبين ترى، وتعمل بقانون اذهبوا فأنتم الطلقاء. عندما ذهبوا فهم الطلقاء المشركين، فقال له تعلم 10، يبقى أدى 10 كاملة يحملها مشرك. إما يقف ويعي إنه مشرك يقوم يسحب إيده الشمال ينزلها ويمشي عامل كده، ربنا يتصدق عليها على طول. إنما يمشي عامل كده اهو، الدنيا هتقعد تلففه حواليها وهيطلع منها فائد، لكن كده اهو. ويا حبذا اللي يعمل كده اهو في وقت يتطلب كده اهو من خلال يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، والصاحب كده اهو علشان يصلح ما بينهما هذين الفئتان هاتان الفئتان. المفروض تكون أنجبت هذا الشخماط اللي المفروض رايح جاي يصلح، مش رايح جاي زير دم متحرك يرتقي ماء وانظر أسفل أمك تلاقي نهر لجي يعلل اللجي بمقياس مبين ومعلوم، شعب مرجانية تحمل كائنات أنت من مادتها مادة سمكية طحلبية ميكروبية جرثومية هيدرولوكية ميكانيكية ناطقة، والباقي لا ينطق، حتى تؤمن بأنك خير هذه الملائكة. يا ملك، قول يا ملك. الناس قالت عن علم، الله يرضيهم فيما أعطاهم ويرضيها فيما أعطاه وأرضاها، طيب نفس وطيب روح وطيب خاطر إنسانة تعي ما تقول. ولا بتقول يا ملك اللي تعز نفسها على الراجل تعي أنها نتنة، وأنا ما عزت نفسها علي إنسانة، لأن من هي معي بما أرى من لحم نتن يأخذ من عرضه ويأكل، وفي عصر يدفع علشان يتركب، علشان تعرف انت ازاي بتشتري النار بقانون المتشابهات. فيا سيد الرئيس عليك بضبط الدفة، والدفة نحن ساعدك الأيمن والأيسر. علم ينجب مال تشتري بها خامة وتصنع وتنتج، إن لم يكن لديك الخامة بعد ذلك عندما أغادر من الاصطف السوء اللي حواليك وينقيهم رب العرش العظيم بأيدينا من خلال العلم إنه يقتص من نفسه، من خلال من سيأتي ويقول ما هو المفروض له أن يقوله، ستعي أن هذا تبع المثلث. وسوف أعلمكم أنني سأخابر الرئيس عندما أغادر لدي وزير صحة يعي ما معنى كذا وكذا، لكنه مسؤول، عنده المواعيد مظبوطة، عنده الصناعة مظبوطة. إن قال لا والشعب قال تأكد،
إن هو اللي هيمسك رئيس. فحينئذ يأتيك وزير يعمل في الصناعة، تأكد أن سوف تنهض الصناعة. يأتيك وزير خليجي يعي كيفية جري الأنهار، ينوب في الوزارة، لأن مصر أم الدنيا، ترى قوادها وروادها عرب ومسلمين ومسيحيين ويهود وكفرة ومشركين، لأنها جمعت. عندما تفرق فبشر العالم بالخراب. رأيت الغراب ولم ترى زهت من عقروها، ولكنها أرض شريفة تشرفت بخير أنبياء جاسوا خلال ديارها. عاش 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 اللي قال الكلمة بحكمة وفي الوقت المناسب. عاش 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 اللي قال الكلمة بحكمة وفي الوقت المناسب. عاش اللي قال يا مصرنا ما فيش